أستس صوتي فرحانين كما قلت لكم اليوم باش يكون بحذنا دكتور وليد بلتي جراح التجميل. خلينا ناخذوا معنا تابعوا فينا دايوغ. خلينا نذكركم انه لايف على باجنا صباح الناس على الفيسبوك. دكتور وليد صباح النور، مرحبا بك. صباح الخير جيهان، ونحب نحيي كافة العاملين في موزايك فام وكافة المستمعين والمستمعات. يعيشك. قبل ما نبداو ندخلوا ونغوصوا في ناحيه الجسم، خلينا باش نحكيو اليوم الليبوسكولتور اللي برشا طلبونا فيها باش نفهموها شكون معني بها اكثر. شنو هي الليبوسكولتور؟ خاطر برشا نسمعوا نتاع تقول لك اليوم باش نمشي نعمل اوبيراسيون نحب نولي كيف فلانه كها ونولي بدن منكا. خلينا نحكي فيها تفاصيل. لكن قبل جيتنا من فواياج، خاطر انا قاعده نتبع هكا سو انستغرام. ما شاء الله عليك، فوزيت تري اكتيف سور انستغرام. والله يشوف اي بيان سور توا سور لي ريزو سوسيو سورتو انستغرام يخلي معناتها العباد تعرف شنو ما العمليات اللي يصيروا، شنو ما النتائج كيف شنو ما المضاعفات اللي نجموا يحصلوا. و سي ان موان دو كومونيكاسيون مودرن اللي يخلي يثقف شويه زي كيف اللي باش يقبل على جراحه التجميل. وزي كيف نحاولوا معناتها حتى كي مثلا نشاركوا في مؤتمرات طبيه، على خاطر واحد ديما ياخذ العلم. نحن كاطباء ولا جراحين معناتها حياتنا كامله نعديوها نقراو، ما نجموش نقولوا انا تو سي كملت القرايه. دونك كيف مشيت دانييرمون مشيت دون ان ورك شوب باش نتعلم احدث التقنيات في مجال جراحه العيون وشد الوجه وشد الرقبه وزراعه الدهون في الوجه. ونحاول معناتها ديما انا لازمها نهار نحكيو فيه هذا. معناتها واحد اي جراح اي طبيب معناتها مش انا مانيش جو نو في با ليكسيبسيون، مي كلنا معناتها نشاركوا في مؤتمرات طبيه سواء في تونس ولا في العالم باش نحينوا المعلومات اللي عندنا. اليوم نحكيو على تقنيات جديده بالطبيعه. ديما الطب ما هو معناتها علم، دونك العالم الكل قاعد يتقدم. مجال الطب زي كيف فما تقنيات جديده، فما حاجات كنا نعملوها اللي ما عادش نعملوها، فما حاجات ما نعملوهاش واللي نعملوها. دونك واليوم لقينا مثلا لا سوليسيون ماجيك خلينا نقولوا للرقبه، على خاطر توا شد الوجه المراه تقول لك سيغتان جاي نمشي نعمل ليفتينغ وكل، لكن ديما يقول لك الرقبه هي اللي تفضح مر المراه، هكا يقولوا. صحيح، الرقبه والعينين. الرقبه والعينين لي ريدو تور دي زيو والرقبه يفضحوا عمر المراه. دونك فما تقنيات جديده اللي تخلينا نكبسوا الرقبه. الفولار واللونيت بيان سور. إذا توجهوا نحكيو عليهم دكتور في وقته. لطفي يعطيك ألف صحة. اليوم باش نحكيو على لا ليبوسكولتور. خلينا نفسروها اليوم شنو هو معناها نحت الجسم، على خاطر اليوم ولينا نجموا نحكيو. سامحني هو مع العلم ما نجمش نستعمل لو تيرم تاع توا ولات اون مود الحكايه ولا مي وي. اليوم الناس الكل تحكي على لا ليبوسكولتور اللي يقول لك نمشي ننحت جسمي. تاريخيا هو شفط الدهون بدا من السنوات السبعين، زاني 70 بدا ما تحقيق ما تبدا شفط الدهون، وبعد قاعد يطوروا التقنيات. ولينا توا معناتها نقوموا بشفط الدهون بصفه لا ليبوسكول معناتها لا ليبو اسبيراسيون بلو دوس، نستعملوا فيها دي كانول بلو فين باش تخلي معناتها النتيجه تكون احسن. و depuis quelques années, surtout avec la mode des كما قلت انت انستغرام، les influenceuses يوتيوب و les instagrammeuses، فما كيم كارداشيان surtout فما الحاجه جديده سي لا ليبوسكولتور. ناخذوا الدهون من اماكن اللي هي فيهم زايده ونحطهم في الاماكن الناقصه، كما مثلا بالعربيه ما الارداف معناتها او نيفو دي فاس، ولا الغمازات لي كرو لاتيروفيسيي اللي سورتو عند المراه تبدا مثلا عندها شويه دهون في لي بواني دامور في الجناب، وتبدا عندها كيما الغرقه نشوفوها كي تبدا لابسه معناتها سروال ولا تبدا لابسه اون روب اسي معناتها بري دو كور. وزولي المورفولوجي نتاع المراه التونسيه تقرب ياسر لعنا ما نعرفش انا نسميه ديفو للديفو هذا. صحيح، موجوده برشا سور لو باسان ميديتيرانيان بصفه عامه، مش كان في تونس هكا هو سورتو لو باسان ميديتيرانيان معناتها هذه موجوده بكثره سيت انومالي لا. دونك تخلينا ناخذ الدهون من الاماكن وين فما موجودين ونحطهم في الاماكن الفارغه. هذا ما يسمى بنحت الجسم معناتها ما عادش مش نشفطوا هكا هو الدهون، مي نحاولوا معناتها كجر سي هو فن سي ان ار تجميلي سي ان ترافاي ارتستيك. فهمت؟ كيف كما قلنا شفط الدهون مثلا ما يمشيش للعباد اللي عندهم وزن زايد برشا. فوالا باش نقول لك شكون اللي معني هوني شكون اللي معني بالامر شفط الدهون؟ هما جينيرالمون النساء اللي عندهم لي ام سي لو بادي ماس اندكس، معناتها هو نحسبوا الوزن سور لا تاي ان سنتيمتر معناتها الطول، الوزن على الطول او كاري يعطينا اون فالور اللي مثلا هو الفالور العاديه عند المراه هي ما بين 19 و 24. ما بين 24 و 30 المراه تسمى لي اون سور بوا.
ما بين 30 و 40 اللي اون اوبيزيتي، اكثر من 40 اللي اون اوبيزيتي سيفير. داكور. ما بين اكثر من 35 كان عندها امراض كما السكري ولا غرض الدم تسمى اون اوبيزيتي موربيد. اما نحن شفت الدهون يمشي خاصه ينجح، يعطي ريزولتا معناها يعطي ريزولتا. العباد اللي عندهم ام سي اقل من 30. دي زيتود امريكان وراو اللي 80% من شفت الدهون بالنسبه للنساء اللي عندهم الام سي اقل من 30 تنجح. معناتها فما ان ريزولتا نشوفوه واضح للعيان وتبدا المراه فرحانه. معناتها 80% كي تبدا اقل من الام سي اقل من 30 تنجح شفت الدهون. والشيفر هذا يتيح ل 20% بالنسبه للنساء اللي عندهم الام سي اكثر من 30. داكور. دونك معناتها واحد علاش يجي يعمل عمليه وهو عنده فيها 20% كهو الشانس باش ينجح. دونك العباد هذوما بين اكثر من 30 يعملوا ان ريجيم اون بتيت اكتيفيتي فيزيك سبورتيف باش يضاعفوا بها باش يضاعفوا الحظوظ نتاع النجاح نتاع العمليه. فوالا خاطر مع العلم معناتها شفت الدهون بالنسبه ينجح خاصه بالنسبه للدهون المتراكمه اللي هي جينيتيكمون بريديتيرميني. فهمت معناتها واحد مثلا كي يسمن ماذا بيه يعمل ريجيم يعمل رياضه معناتها كي يوصل معناتها ما عادش ما ينجحش معناتها الريجيم ما ينجحش والسبور ما ينجحش وقتها يتعدى شفت الدهون. ما لازمش يكون شفت الدهون اون سوليسيون دو فاسيليتي. لازمها فريمون سي لو ديرني ريكور. وانا ديما كي يجوني الكابيني المرضى نقول لهم حاول الريجيم اعمل سبور سوف كو باغ اكزومبل فما حاجات اللي هما نعرف اللي هما جين تبدا مرة ضعيفه بكلها وفما دهون متراكمه هذيك حتى بالرياضه ماهيش باش تتنحى خاطر لي جينيتيكمون بريديتيرميني. وقتها اون بو باسي ديراكتومون على ليبو اسبيراسيون. وقتها يظل قاعد تحكي عن سيدي اللي والدين معناها كو سوا والدين ولا مش والدين الكيلوات اللي من الاول نستحلاوهم وتبدا ليه المشكله هوني يغلطونا كان لونتوراج نتاعنا محلاك هزيت صحتك. لا سي فري واحد كي يحب يولي محلاه لكن اجا بعد نحيهم اللي انت الكيلوات. دونك يظل هوني اكثر يجيو المشكله هذه. شوف المشكله معناتها عند النساء الوالدين حاجه اخرى نتاع النساء الوالدين هو خاصه هو ترهل الجلده وترهل العضله معناتها سي لو غولاشمون كوتاني سي لو غولاشمون مسكولار لي فيرجيتور اللي يتكونوا خاطر الجلده تتفجر تتجبد دونك لي فيبر ديال الاستين يتقطعوا دونك الجلده تولي فما دي فيرجيتور تترهل. والمشكل الثاني هو ترهل العضله معناتها سي ان غولاشمون مسكولار يخلي لي موسكل لي غرون دروا دو لابدومين يبعثوا على بعضهم سور لا لينيو ميديان يعطي سكون ابل اون ارني دو لا لينيو بلانش. كي تبدا اقل من 2 3 سم تنجم مراه بالرياضه بافيك اون ريدوكاسيون ادابتي ميديكال معناتها ميديكالمون اسيستي تنجم تسترجع العضله نتاعها. ما كي تبدا اكثر من 3 سم تولي صعيب وقتها ترجع كان بالعمليه جراحيه اللي هي سكون ابل لا بلاستي ابدومينال ولا شد البطن وشد العضله. داكور. دونك هوني دكتور قاعد يتفاعلوا معنا مثلا هوني يقول لك على ناحيه الجسم يقول لك نفس العمليه معناها تعمل لي الليبو وبعد بالطبيعه هو ناحيه الجسم في الجرايس اللي تخرج الجرايس اللي تخرج سامحني دكتور قال لك مثلا اسكو تجي مثلا هوني في ساقيا اسكو تجي في وجهي الجرايس هذيا معناها شوف تجي بالطبيعه معناتها الدهون الترانسفير نتاع الجرايس ينجم يصير في المؤخره ولا في الغمازات اللي حكيت عليهم ينجم يصيروا زي كيف في لي مولي ينجم يصيروا زي في الصدر وينجموا يصيروا زي كيف في الوجه. داكور. دونك اليوم ما عادش نجموا نحكيو معناها ماشيه في انه لي بروتيز مامير هكا يقلوا. شوف مثلا توا زرع الدهون بالنسبه للصدر يخلي يكبر الصدر معناتها اون تاي دو بوني معناتها ماهوش تكبير ماهوش باش نكبروا برشا. اما كي نضعف يضعف بالطبيعه كي يضعف يضعف معك. تكبير الصدر بالدهون حاجه باهيه تكبر معناتها اون تاي دو بوني بالنسبه للنساء ما يحبوش حاجه تكبير معناتها مهم. اللي يحب اكثر من اون تاي دو بوني وقتها معناتها لا بروتيز ريست بور لو مومون لا سوليسيون ايديال. داكور. ديما مع كل اكت شيرورجيكال باش نحكيو على مثلا هوني شويه لي ريسك والا لي كومبليكاسيون اللي نجموا يصيروا مع مثلا شوف بالطبيعه ضمن لي كومبليكاسيون يصيروا دون ان اوردر دو 1 à 2% دي كا من العمليات اللي هم مثلا ينجم يصير نزيف هاكا علاش نطلبوا تحاليل دم الاول والمراه قبل العمليه لازمها تاخذ الحديد بوغ افواغ ان تو ديموغلوبين اكثر من 13. ما كانش يبدا عندها فقر الدم المراه ما تنجمش تعمل شفط الدهون ممنوع خطر على حياتها. فوالا الكومبليكاسيون الثانيه هما لي انفيكسيون دونك يفو بروندر لي انتيبيوتيك تنظيف جروح بصفه معناتها معقمه ستيريل. الثالث كومبليكاسيون اللي هي زاده مخطر تنجم تكون هو تخثر الدم في الساقين او علاش لما المراه تلبس كلاسيت في ساقيها وفما حقن تعطيو باش نسيلوا الدم باش ما يصيروش العمليات هذوما. لازم من نهار العمليه تمشي وتجي شويه ما لازمش تشد الفرش
باش الدم يدور في الساقين. داكور، والريزولتا يظهر لي بعد ما نعمل ليبوسكولتور اللي هي نحت الجسم، من الاول مش يظهر لي فما زروقيه وبلاصه هكا شوف من الاول بالطبيعه الاسبوعين الاولى فما زروقيه، فما دم محصور تحت الجلده، فما برشا نفاخ، يبدا يتنحى كان بعد بجمعتين. ولا ريزولتا تدريجي دو فاسون بروغريسيف. نحن ديما نقولوا 50% من النتيجه من بعد بشهرين، 75% بعد بثلاثة اشهر، وما بين 4 و 6 اشهر نوصلوا 100% من النتيجه. فما لباس ضغط لازمها تلبس لمده شهر المريضه. الرياضه تبداها من بعد باربعه اسابيع، وبالطبيعه فما علاج طبيعي تبداها اسبوع 10 ايام بعد تاريخ العمليه. داكور، هوني نحكيو على نحت الجسم كان نساء ولا فما اليوم رجال اللي يجيو؟ شوف توا نساء سي فغي ولاو 80% من الحالات اللي يقوموا بشفط الدهون، لكن كيف حتى الرجال زاد يقوموا بشفط الدهون دو بلوز اون بلوس. معناتها الرجال ça fait quelques années 3-4 ans اكثر شفط الدهون في البطن، في الجناب، وزي كيف في الصدر. بالنسبه للرجال اللي عندهم مرض التثدي يعطي نتيجه زي ممتازه، خاصه كيف الرجال نشوفوا فيهم ديما في لي سال دو سبور ولاهين ببدنهم كيما نساء، خاطر كيما قلنا نحكيو توا سي ان بو لو كولت دو كور. حتى في تونس نحن اون ان بيي عندنا 1200 كيلومتر سواحل، دونك العباد ديما في الشط، ديما الدنيا سخونه، نلبسوا معناتها الملابس اللي تبدا ديما نوصيد، دونك حتى الرجال يتلاقوا اكثر بالمظهر نتاعهم. دونك شنو معك دكتور هوني العقده اللي صارت لي تو، انا كنت نتفرج ياسر في الانستغرام، لا تاي دو جيب اللي وليت نشوفوها ياسر، كلي تو دان كو تحس ولا الاحزان نتاعها قد هكا اون ديغي 32 36. اسكو اليوم بالليبوسكولتور ولا ما يعرف عليه يقول لك فما شكون نسمعوا يقول لك نحاو لي كوت نتاعهم؟ وشوف هي احنا ديما نبداو بشفط الدهون، سي فغي لا تاي دو جيب ديبون اوسي دو لا فورم دي توراكس، معناتها حسب القفص الصدري نتاع الانسان يخلينا نجموا نعملوا تاي دو جيب صغيره ولا لا. سي فغي فما عمليات اللي هما ينحيوا لي كوت، خاصه في الولايات المتحده الامريكيه، هذه معناتها بصفه ملحوظه. في تونس ما نقوموش بها، خاطر انا يظهر لي معناتها اختار شويه واحد يقوم ينحي في لي كوت نتاعو في au jour d'aujourd'hui. معناتها faut pas être aussi extravagant que ça, ولا faut pas pousser معناتها. La chirurgie esthétique معناتها ça reste une chirurgie اللي فيها des complications. Il faut prendre son temps pour réfléchir. معناتها لازم الانسان قبل ما يعمل العمليه لازم يكون يخمم، سي با سور ان كو تيت، مش يقوم يكون قاعد يقول مش نعمل شفط الدهون. il faut que ça soit une حاجه ريفليشي، معناتها حاجه يفكر فيها الانسان. il faut s'informer معناتها autour de lui، يقرا لي زارتيكل sur internet، يقرا لي quelles sont les complications، وبعدها une fois يقرر. وي دكتور مانيش باش نطول عليك ياسر، نعرف البلوك يستناو فيك ل 11 هكا موصيني. بارك الله فيك. يعطيك الصحة، ميرسي دكتور وليد دبلتي، وكنستناوك كل مرة ما تغيبش علينا، خاطر مواضيع كيما هذه تهمنا، نحبوا ان شاء الله. ماذا بيا نجي بحذاكم حتى كل شهر. مرحبا، هاك سي بون، خذينا كلمة كل شهر بحذنا دكتور وليد دبلتي. شكرا ليك، اخصائي في جراحة التجميل على موزايك FM 10 و40 دقيقة.